السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أي شرخ تشوف حيطة ببيتك بيبقى سببه شيء من 5 أسباب. تعالوا بسرعة نتعرف على إيه أهم أسباب شروخ الحوائط. أقل من دقيقة هنقول كل أسباب شروخ الحوائط. لو لقيت الشرخ بالشكل ده يا جماعة قاسم الحيطة نصين ومن تحت لفوق ليه سببين. السبب الأولاني إما يكون هو هبوط السميل اللي تحتيه، ولو كان ده دور علوي يبقى ده ترخيم للكمرة اللي تحت الحيطة. اما لو لقيت الشرخ جنب الاعمده مباشره او تحت الكمر مباشره، اعرف الشرخ ده نتج نتيجه تمدد وانكماش الحيطه بتاع المباني دي يا جماعه الحيط بتاعها بيتمدد وينكمش، بيقل حجم الحيطه، فبالتالي بيسيب فراغ جنب العمود وجنب الكمره. كان الحل من البدايه ان احنا نعمل كنات ما بين هذا العمود والحيطه، او ان احنا نشحط الحيطه مع الكمره. اما لو لقيت الشرخ بزاويه 45 وعاده ده في الدور الارضي، يبقى ده هبوط القاعده بتاعتنا هبطت، بالتالي الشرخ هتلاقيه بزاويه 45 في الحيطه بالشكل اللي قدام حضرتك ده. اما لو لقيت الشروخ بالشكل اللي قدام حضرتك ده، اعرف ان دي على طول شروخ ناتجه نتيجه زياده تحميل على هذه الحيطه. اما لو لقيت الشروخ بالشكل ده عند زوايا الابواب او الشبابيك اللي موجوده في الحيطه، اعرف ان ده نتج نتيجه تركز الاجهادات في منطقه زوايا الابواب والشبابيك، وكان علاجها من البدايه ان انت تعمل عتب عامل اوفرلاب الناحيه دي على الاقل 10 سم والناحيه الاخرى 10 سم عشان يقاوم منطقه تركز الاجهادات اللي موجوده في زوايا الابواب والشبابيك.